Vlog الهوات غادي يولي اول مدرب في تاريخ الكره المغربية غادي يعلم الدراري الصغار la technique ديال كريستيانو رونالدو. علاش؟ حيت تنشوفوا ال niveau ديال البطولة الوطنية ضعيف وبزاف. واش عمرك شتي شي لاعب كيدير la technique؟ سيدير شي عمره في خاوية ولا شي لعبه زيدان، والو، الموت. لهذا خوتي قررت انني غادي نكون اول لاعب ومدرب غادي يعلم الدراري الصغار la technique ديال الدون كريستيانو رونالدو، وغادي ندير ثورة في الكره المغربية وغادي نخرج لعابه اللي غادي يكونوا في المستوى العالي. الا ما قدرتش انا نكون لاعب في المستوى العالي، قادر انني نصنع جيل المستقبل في مستوى عالي، وكاملين غادي تكون عندهم بنيه جسمانيه رهيبة اللي بزاف اللي ما يمكنش. ما بقى لي غير نقول لكم تينكي وينكي والهوات، كلشي غيولي pro.